السلام عليكم. Toujours في l'histoire تاع ابراهيم وصحابه، هما كي خرجوا y avait un bonhomme اللي خرج à la nage، هذاك اللي قلنا راه في فرنسا، يقول هذا حو يوسف، خرج في une playa تشبه بزاف la plage تاع كابروس هنا. و paraît-il، انا حسب l'enquête اللي درتها، قعدت نسقسي فيه شحال، y avait une montagne، même شفتها في la vidéo هذيك تاع الاسبانيول، une montagne تشبه كابروسو، البحر كان يضرب شرقي. Donc هما على حساب دحو قال لي خليتهم ورايا. Le fait كي خلاهم وراه، ça veut dire بلي هما se sont dirigés vers la montagne. تسمى هو عام بزاف، عام واحد une distance تاع plus de 700 متر ولا اكثر منهم، c'est-à-dire راح، mais هما ils ont gagné هذيك المسافه، و c'est possible يكونوا لصقوا غير تما في الخرجه، في le cap تاع la montagne، على بها يكونوا ما بانوش، c'est-à-dire يكونوا خرجوا à l'avance ان شاء الله. هذه، والسلام عليكم.